لي والعود دندن لي والطبل طب لي طب لي والسقف سق لي والرقص قد طاب إلي شوى وشاهش على ورقص فرجلي وغرد القمر يصيح ملالي في ملالي ولو تراني راكبا على حمار أهزلي يمشي على ثلاثة كمشية العرنجل والناس ترجم جملي في السوق بالقلقلل والكل كعكع خلفي ومن حوينلي لكن مشيت هاربا من خشية العقنقل إلى لقاء ملك معظم مبجل يأمرني بقلعة حمراء كالدمدمل أجر فيها ماشيا مبغددا للذيل أنا الأديب الألمعي من حي أرض الموصل نظمت قطعا زخرفت يعجز عنها الأدبل أقول في مطلعها صوت